صباحكم خير وعافية. أنا البارحة ما ناشرت لكم وقبلها ما ناشرت لكم، تعرفون load وشغل وتعبانة وهيجي، وأنا من أتعب أقوم حتى حكي ما أريد أحكي. المهم بنات، أنا قايلة لكم إنه العروض اللي سويتها بلشت يوم 15، انتهت يوم 15، فاليوم 17. مو معقولة إنه أنتم تجون ترضون تحجزون على العروض وترضوها تبقى بعدها نفس ما هي. لا، العروض انتهت ورجعت الأسعار القديمة، فبدون إحراج، ما واحد يقول إنه أنا جيت على العرض وأنا يعني شلون بالله شلون يقولوها. المهم إنه أنتم جايين على العرض، لا، العروض انتهت من يوم 15، العروض خلصت توقفت. هسه شنو؟ هسه ننتظر عروض رأس السنة اللي حتكون عروض ما صايرة صدق. بنات فزعتشن مو، لا، بنات متابعاتي فزعتشن. وحده كاتبت لي بالتعليقات بالفيديو الاخير، كاتبت لي حواجبك وتاتو وشعرك وعدسات وبعدش تخزين. بنات بربشن. ما تمرز انا. اي والله انا يعني قرأت تعليقها، صفنت على الفيديو، شوفت الفيديو ننا، قلت لها والله بربك هذا الجمال كله يخزي ليش؟ فهي هاي العروض اللي هسه حنزلها حتكون يعني ما حنزلها لكم ستوريات، حنزلها لكم عام. يعني اليوم فد مرة حنزلها لكم عام، يعني برأي العام انا حطلع احكيها للعروض. okay، ما ابكي بس عيني ما ادري ايش بيها. لحظة ادراك انه احنا حيخلص شهر 11 وانا عبالي انه احنا بشهر العاشر. هسه اروى تقول لي هذا شهر 11، يعني السنة خلصت، يعني حتخلص السنة. وانا ما عندي انجازات. والله هاي السنة ما عندي انجازات، والله مو شقة، صدق هاي السنة ما عندي انجازات صدق. الحمد لله، بس حتخلص، حيجي هاي السنة. انجازاية واحدة لازم نسوي، على الأقل انجازاية واحدة. الله لا يوفقك كان السبب. ما ادري اذا ذاك الفيديو صاير بيه الصوت متقدم، ما ادري، كان رابط الموبايل على السيارة. المهم بنات، العروض ذيك انتهت يوم 15، رجعت هسه حاليا اسعار القديمة نفس ما هي. حاليا او مو حاليا، اليوم او باكر حنزل لكم عروض ما شايفيها، ما موجودة اصلا، ما موجودة. بحيث البارحة وانا دا ارد العروض ان انا دا اقولها كتبيهن، نانا تقول يا يعني عروض كلش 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 قوية، اول مرة اسويها. انتظروا انزلها لكم لو اليوم لو باكر. وهاي العروض حتستمر منا لحد نص الواحد. okay فهمتوني؟ يعني 15/1 تنتهي العروض هيك بس. انا ضايجة ومطنقرة لانه جاتني لحظة ادراك من الصبح لي هسه اني ما مسوية انجاز، حتخلص السنة وما عندي انجاز. فرانيا هالقد ما ضاجت شافتني مطنقرة كانت تقول لي وين يبيعوا هذا الانجاز؟ انا راح اشتري. هي ما تعرف شنو انجاز، ما تعرف. رانيا يبيعوه ب30 الواحد. هسه دزيتها وقلت لها ب30 على الشارع مال بغداد جديدة. واحد؟ ايه. بألوان لا. صباحكم خير وعافية وحب وجمال وراحة بال وكل شي كان شي يخطر على بالكم وإن شاء الله يصير. بنات ترى باكر حظر، عقب باكر حظر، يعني أنا حالي حالكم همين بالحظر، ما أقدر أطلع ولا أقدر أفتح الصالون. يعني شلون أنتم شلون حتقدرون تطلعون؟ يعني ما أدري. بالنسبة للعرايس، للحجوزات، للي يردون يحجزون، دا يتصلون دا يقولون إنه باكر نريد نجي نحجز. شلون تجون؟ أنا شلون أجي؟ ما ترهم بنات، ما ترهم. نلتقي بعد يومين ونفتح الصالون إن شاء الله. اليوم هالة يمي، مو أنا يمها. اليوم هاله انا حنتقم منك مثل ما تنتقمين مني بالكورس. اليوم احنا نسوي لك تمرين. شو خايفه؟ تدللين. بنات، خل اللعبة استوها بدت، وانا هسه رايحة للجيم وانتظرت وقت اللعبة حتى نروح للجيم. اذا ما فازوا يعني مو احنا السبب، بس اذا فازوا يعني احنا السبب. بعد ما نشجع العراق واحنا نعتذر. بعد يفوزون ما يفوزون ما اذا فازوا احنا فوق. احنا فوق، واذا ما فازوا يعني لا يرجعوا للعراق. بنات، دا تشوفون الجمال؟ هاي القطع بعدها ما ناشريها بال page، بس انا اخذتهم. تعرفون ازاد جيراننا، يعني انا اشوف البضاعة من تجي اخذ منهم. شوفوا الجمال، يموت بنات. بالبيت كله ماكو مراية واحد يقدر يصور عليها، بس هو مبين ايش قد حلو. بنات، الجينز بكل القياسات، وانا قلت له الازاد يسوي لكم خصم. اذا ما سوى لكم خصم ترجعون علي تقولوا لي. بس لا، قوية القطع. هذا الثاني بنات، هذا بعد احلى وبي الوان. هو بعد ما ناشرهم لانه هم اليوم وصلوا واليوم انا اخذتهم، فانتظروا يمكن لو اليوم لو باكر ينشرهم وينشر الالوان مالتهم. بي بعد تقريبا لونين، هو جاي ثلاث الوان، انا اخذت هذا اللون. يموت هذا بنات، كلش حبيته.